سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نقدم فيه كونفيتير ديال الليمون. بقاو معايا نعطيكم الطريقة والمكونات اللي هي جد بسيطة، ما تمشيو فين. الكونفيتير ديالي ديال الليمون بعد ما تيوجد، هنايا راه خليته برد كيف ما كتلاحظوا، تيجي بحال هكذا. تيبقاو يبانو فيه واحد شويه ديال الطريفات حيت انا راه ما طحنتوش بزاف، بغيت نخليه هكذا شي شويه باش يبقاو فيه هاد الطريفات. بصراحه تيجي زوين، ومن الاحسن اننا نبقاو نصايبو هكذا كونفيتور في الدار احسن من نبقاو نشريوه من الزنقه، خصوصا في الموسم ديال الفواكه. بحال دابا هاد الموسم كاين الليمون، كاين الفريز، يعني مزيان اننا نديرو بحال هكا كونفيتور في الدار. انا خرج ليا هذاك كيلو، خرج ليا هاد القرعه كبيره وقرعه اخرى صغر منها. بصراحه تيعطي كميه مزيانه يعني، وخصوصا دابا هاد القراعي راه معقمين، يعني غيبقى معنا مده اللي طويله. عندي هنايا واحد كيلو ديال الليمون اللي سبق ليا نقيته وقشرته. غير هي خصنا نحيدو هاد القشره البيضاء، ما خصهاش تبقى. هاد القشره البيضاء هي اللي كتعطينا المروره في الكونفيتور. بصراحه الطريقه اللي غادي ندير طريقه سهله دغيا كيوجد معنا هاد الكونفيتور، خصوصا ملي كندوزو المرحله ديال اننا نطيبوه. اول مرحله كنقطعوه وكنديرو معاه السنيده ديالو، كنخليوه كيترقد فيها واحد المده تقريبا ديال 3 سوايع 4 سوايع، وحبذا لو يبات ليله كامله. انا غادي نخليه ليله كامله، ومن بعد غادي نشوفوا تتم تحضير هاد الكونفيتور. صافي، هنا بعد ما كملت الليمون ديالي كامل قطعته، كنقطعوه هكذا صغير. غادي ناخذ واحد ليمونه وحده ونحكها، ونحاول نحك غير هاد الطبقه الفوقانيه، ما نوصلوش لديك الطبقه البيضاء حيت هي اللي كتعطينا المروره. صافي، هنا حكيت هاد القشره ديال الليمونه كامله، وكيف ما قلت لكم ما كنحكش هذيك الطبقه البيضاء، يعني كنحاول ندور عليها وكناخذ غير هاد القشره الفوقانيه. صافي، غادي نضيفها على الليمون ديالي، ومن بعد غادي نضيف السنيده. عندي هنايا 700 غرام ديال السنيده. ما يمكنش نديرو كيلو ديال السنيده مع كيلو ديال الليمون، غادي يجينا داكشي حلو بزاف وما كاينلاش. يعني من الاحسن غادي ناخذو هنا كيلو ديال الليمون وهنا 700 غرام. نقدروا نديرو 700 غرام، نقدروا نديرو 600 غرام، يعني على حسب. المهم انا غادي نضيف هاد السنيده ديالي على الليمون. صافي، وغادي نحركها، نحاول نخلط مزيان. فهو اصلا فاش كنخلطو في هذه المرحله تيبان لي راه بدا كيتعسل، ولكن انا واخا هكذاك كيعجبني انني نخلي يعني الفاكهه اللي غادي نصاوبها على شكل مربى اولا كونفيتور، كيعجبني اني نخليها ليله كامله في هذا السكر ديالها، كتطلق داك الماء مزيان وكيتعسل.
صافي هنايا الليمون ديالي بعد ما خليته ليله كامله، فهاديك السنيده نهائيا ما كتبقاش تبان فيه، وكنبقاو نحركوه هكا مره صافي وكنخليوه في الثلاجه. دابا انا غادي ندوز باش نديرو هكا في الطنجره، نخليه يطيب ونبقى مره كنحركو، يعني ضروري خصنا نبقاو نحركوه باش ما كيلصقش من التحت. صافي غادي نشعل ليه البوطه، نديرها شويه تكون مهيله، يعني ما تكونش العافيه مجهده باش ما يتحرق لياش من التحت. ونخليه تقريبا واحد 40 دقيقه هكذاك حتى كيطيب مزيان، ومن بعد ندوزو باش نكملوا ليه طريقه التحضير. وكيف ما قلت لكم دائما كنبقاو كنحركوه وهو على النار. دابا بعد ما دازت واحد المده ديال 25 دقيقه، فتيبان ليا هكذا الليمون راه بدا كيدخل فيه الطياب. غادي نزيد ليه واحد 10 ديال الدقائق، يعني غادي نقول تقريبا واحد 35 حتى ل 40 دقيقه، وغادي نطفي ليه نخليه يبرد ونطحنو ان شاء الله في الطحانه الكهربائيه. صافي هنا بعد ما طحنت الكونفيسور ديال الليمون غادي نديرو يكمل الطياب ديالو باش كيتعسل ليا. صافي وغادي يكون الكونفيسور ديالي جاهز. غادي نخليه فوق النار يعني وكنقلبو، يعني تنحركو هكذا باش ما يلصقش. صافي هنا راه الكونفيسور ديالي طفيت ليه، غادي نخليه يبرد. هو كل ما برد كل ما كيزيد يعقد. الكونفيتور ديالي ديال الليمون بعد ما تيوجد هنايا راه خليته برد كيف ما كتلاحظوا، تيجي بحال هكذا. تيبقاو يبانوا فيه واحد شويه ديال الطريفات حيت انا راه ما طحنتوش بزاف، بغيت نخليه هكذا شي شويه باش يبقاو فيه هاد الطريفات. بصراحه تيجي زوين، ومن الاحسن اننا نبقاو نصايبو هكذا كونفيتور في الدار احسن من نبقاو نشريوه من الزنقه، خصوصا في الموسم ديال الفواكه. بحال دابا هذا الموسم كاين الليمون، كاين الفريز، يعني مزيان اننا نديرو بحال هكا كونفيتور في الدار. انا خرج ليا هذاك كيلو، خرج ليا هاد القرعه كبيره وقرعه اخرى صغر منها. بصراحه تيعطي كميه مزيانه يعني، وخصوصا دابا هاد القراعي راه معقمين، يعني غيبقى معنا مده اللي طويله. نتمنى ان هاد الاقتراح ديال الكونفيتور تجربوه، فهو سهل يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه، ودغيا غادي نوجدوه. غادي نقول لكم بسلامه عليكم، وموعدنا يتجدد ان شاء الله في وصفه جديده. الى اللقاء.